صباح الخير عليكم، صباح النشاط، صباح الحب، صباح الطاقة الإيجابية. راني جيتكم بعد الغيبة، على بالي بلي طولت بزاف عليكم، والأغلبية توحشوني وسقساو عليا، قالوا لي نوال روتينات، نوال طلة. راني جيتكم ان شاء الله وطلت الخير عليكم. ان شاء الله كل وحده صوتي عم ارجاء بيتها، ان شاء الله نقولها يا عم في دارك الخير والهنا يا ربي. كما راكم تشوفوا روتين منوع فيه بزاف نشاط، فيه بزاف تحفيز. خليكم معايا حتى نهاية الفيديو. نقول لكم برك يا العزاز ندوا الاجر مع بعضنا، نصلوا على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. يلا خياتي صلوا على محمد. جيتكم باش نكمل لكم هذاك الروتين ولا اجواء اللي صماطت، مع انها معمره حلاوي الله يبارك وعسولي وكلش بنين، ومع ملائكة الرحمن وليداتنا ان شاء الله، اللي ربي ان شاء الله يحفظ وليداتي وليداتكم كامل. كانت اجواء هايلة. خليكم ان شاء الله حتى نهاية الفيديو، نخليكم على الاجواء والتحضيرات. وقبل هذا وهذاك حبيت نفرحكم بهذه الوصفة. شوفوا الوصفة هذه خطيه هذا الروتين، mais رحت لدارنا وغير طليت نقول لكمش ما نحرقش المفاجاة. شفت وحده يعني كيما يقولوا والله عبك، شوفي استعجبت غير طليت فيها، قلت لها يخا ولا غير سمنتي ما شاء الله، وشتو عبك تكون رقيقه وتسمان كيفاش تزيان. ايبا ورات لي السر وقلت لها انا اعطيني parce que انا نويت نجيبها للزوج تاعي، أنا الزوج تاعي بزاف ضعيف. قالت لي توكل كيما راكم تشوفوا هذا عسل الجينسينغ هكذا للتسمين، هذا هو هي لداخل تصيبيه normalement كل عسل، ما نكذبش عليكم ما ذقتوش. قالت لي بنين بالبزاف. ال paquet كيما راكم تشوفوا فيه 13 sachet، كل وحده فيها 20 غرام، تسوى normalement 120. كل يوم بعد العشاء تشربي وحده. قالت لي تجوع تولي في الليل تحوسي غير واش تاكلي. هذه هي، نتمنى ان شاء الله كامل تشروها، والله غير نتيجتها مجربه، كل وحده ضعيفة وحبت تزيد في الميزان. يلا فاتي هنا كيما راكم تشوفوا حبيت نوري لكم، انا بناتي مشيت لهمش كيكة ما نكذبش عليكم، juste نكوموندي قال لي 250 جاتني بزاف مع fin de mois، مع على بالكم تغييرات، راني ناوية نشري les fauteuils ان شاء الله هكذا et tout صافي. قلت ندير لهم وحده في الدار. انا نعرف الكيكه هذه اللي نديروها بالطبقات تخرج بزاف خفيفة هايلة، ديروها لايامكم. دوك نعطيكم مقاديرها، خليكم معايا شوفوا كيفاش. فيها 4 حبات تاع البيض وكاس من كلش، كاس سكر، كاس زيت، كاس حليب، وزوج كيسان فرينه، وزوج les sachets تاع خميره و la vanille c'est normal. شوفوا نشدوا البيض نخلطوه très très bien، زيدوا له كاس تاع السكر نخلطوه bien، زيدي كاس تاع الزيت على دفعات خلطي كيف كيف مليح، زيدي الكاس تاع الحليب، زوج مغارف تاع la vanille، ومن بعد نزيدو زوج كيسان تاع الفرينة معاهم زوج les sachets تاع خميره. normalement الوصفة فهمتوها هايلة. ونسيي العجينة هذيك نسيباريها على 4. هذه طريقه تاع التلوين، طريقه تاعي انا parce que نويت نديرها لدراري، حبيت نديرها ملونة، كل وحده وال goût تاعها، ال fraise، ال banane، القارص، ال caramel. mais نتوما تقدروا تخلوها في ال blanc كامل، تخرج خفيفة بنينه روعه. واش نحكي لكم عليها، ما تديش حقها. même بك اللي ما يعرفش الطريقة كي تقطعيها يستعجب كي يشوفوها هكذا 4 طبقات بيناتهم هذاك الخط تاع واسمو تاع الكاكاو، تعطي واحد النظرة بزاف شويبه. يبا شوفوا، قسمتها على 4، درت لهم النكهات. درت الطبقة الاولى، تدخليها طيب ياك، ركزوا معايا مليح، طيبيها من التحت ومن الفوق وقت خفيف. ومن بعد تبداي طيبي غير من الفوق، تذرذري كاكاو ولا كيما انا درت نوفا تاع حليب تاع دراري، اي هذيك الشوكولا اللي يديروها في الحليب، ذرذريها بالصفايه من الفوق كامل طبقات. تزيدي بعدها الطبقة الثانية دخليها طيب غير من الفوق، تعطيها وقتها حتى تطيب من الفوق هكذا. ومن بعد نزيد نذرذر كيف كيف، نزيد الطبقة الثالثة نزيد ندخلها كيف كيف طيب من الفوق برك، خلاص من تحت ما نزيدوش نطيبو كامل من التحت، غير في الاول. نزيدو الطبقة الاخيرة بعد ما نكونوا ذرذرنا ونطيبوهم كامل طبقات، نخلوها تبرد. كيما شفتوا معايا خرجت هايلة، هاي اللي كان قسمتها معاكم، خرجوا طبقات ملونين. نتوما ماذا بكم شوفوا القيس تاع 4 حبات تاع البيض، ديروا moule صغير يكون 30 على 30. سيرين راني مع المونتاج، يكون 30 على 30 هكذاك à peu près، وباش تخرج لكم شوية عالية parce que انا ما جاتنيش عالية بزاف. وتخليها تبرد، توجدي la chantilly هكذا كيما شفتوا. la chantilly دائما كي ديري كاس تاع سوائل حليب ولا ما تخليه يبرد bien. Presque قريب يتقلاصه. تشدي la chantilly تاعك دوبليها على ذاك الكاس، كاس زعما مثلا زيدي له زوج مغارف، دائما la chantilly تكون زياده، ولا سوا الكاس تاع الحليب تنقصي له زوج صباعتين، الكاس تاع شونتي تعمريه، طلعيها وتزيني. انا زينت كيما شفتوا الكيكه تاعي بال blanc، بعد زدت لها شوية la couleur، زدت زينت بها ال madeleine اللي كنت درتو معاكم في الليل. هذه هي الفايدة تاع التحضيرات المسبقة في الليل. درت هكذا زينتها، حبيت نمشي في ال thème الاحمر باش يخرج لي مع هاد les assiettes مع les papiers، وزينت لهم هكذا بال fraise، الفاكهه، بالشوكولا، درت شوية بالشوكولا. و l'essentiel درت لهم تحضيرات بسيطة ما كلفونيش يا ربي وقيله 200 هكذاك واش كلفوني دراهم et tout. درت لهم الكيكه هذه اللي كانت بنفس العجينة تاع ال madeleine، ومن بعد زدت لهم الحاجة اللي يحبوها كامل. انا déjà يوميا نديرها لوليداتي، فما بالك في العيد ميلاد. وشنو برك درتها لهم بنينه. كيف كيف حبيت نمشي في نفس ال thème، درتها بالاحمر كيما راكم تشوفوا معايا، ذوبت شوية سكر ودرت له l'arôme تاع ال fraise، ومن بعد درتها لداخل، دات لي لون، شكل، بنه، خرجت هايلة. هنايا راح تبدا الاجواء، جو دراري، حبيتهم هما ينفخوا النبولات باش يفرحوا ونربطوهم ونديروا اجواء شابين. كانوا دراري الله يبارك. استعملت هذه الطابله الكبيرة اللي راكم تشوفوا فيها، درت لهم تاع الكوزينة ال carré تاع اربع كراسة، وزدت لهم حتى table basse تاعي تاع الزجاج. يعني ولا غير الله يبارك، ربي يحفظهم، ان شاء الله يكونوا استمتعوا، ان شاء الله ربي يحفظهم لوليداتهم. نخليكم دوك تعيشوا معاهم الاجواء العفويه، ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله في نهاية الفيديو في التنظيف. راكم تعرفوا التحرحيره اللي تكون بعد الفرحة في خاطر وليداتنا. ان شاء الله ربي يخلينا صحتنا برك كل شيء هون. نخليكم ونرجع لكم من بعد. Joyeux anniversaire Cyril, joyeux anniversaire to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ماشي بهكا بصح. ما وريتيش بنتي، ما وريتيهاش. تعالوا ماما، هذا حبيت لها. ديروا قلب، ديروا قلب. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire Cyril! كيما شفتوا خياتي كانت اجواء هايلة الله يبارك، ربي ان شاء الله يبقي ستر على وليداتي ووليداتكم. فرحوا ما شاء الله، خليتهم كيما يقولوا على طبيعتهم براحتهم، لعبوا زهاو مع طاطاهم مع معلمتهم. هذاك واحد كيكون يشوفك بوقار المعلمة، وبعد يشوفك هكذا كيما يقولوا كيما اختو الكبيرة ولا يماه ولا بهذيك البساطة العفوية، تقربي ليه تلعبي معاه، ما كانش هذيك هيبة المعلم، يحس واحد الاحساس. وان شاء الله ربي كيما يقولوا ما يحرمناش. الاغلبية اللي شفتوهم كانوا تلاميذ تاعي، ربي ان شاء الله كيما يقولوا ينجحهم ويوفقهم في هذه الايام تاع الامتحانات ويوفق وليداتكم. شدوا العزم خياتي، اسبوع يجوز يجري ان شاء الله، ونفرحوا ان شاء الله كامل مع وليداتنا. هنايا لازم نوضوا للشغل ونقوا الحالة، سيقت كامل الدنيا وانا كي ندير البطره نفرح بنتيجتها بريحتها، هايلة تعطيني l'envie وراحة وطاقة. يبقى شغلي كامل كملتو، نقيت الحالة كما راكم تشوفوا، وفيديونا كمل. ونقول لكم في امان.